مساء الخير أصدقائي صديقاتي. كل ما بيرتفع الدولار أو تنخفض الليرة حسب ما بدك أنت تطلع عليها، أنا بتفرج عليها وبصيبني مغص، مش خوفا على الليرة السورية، لكن ألما على شريحة كبيرة من مجتمعنا اللي وثقوا ببشار وضحوا من أجله، وفي ناس ضحت بدمها من أجله، وأولادها وأطفالها وأخوتها وأخواتها، لكن بشار ما عنده لحظة يفكر فيها إنه يسرق من جيبتهم. راح أشرح لكم شلون السرقة. تتذكروا 2011 كان سعر الليرة الدولار 50 ليرة، وظل على فترة طويلة، كان ظل تقريبا آخر أيام حافظ أسد 5 سنوات، أكثر 10 سنوات أيام حافظ أسد، وأول 10 سنوات أيام بشار الأسد، حتى تثبت العملة تبعك، حتى تكون ثابتة العملة. شلون؟ أول شغلة أنت بدك يكون للدولة موارد، مثلا قديش بتطلع الدولة، قديش بتدفع الدولة، موارد بتغطيها، هي بتثبت الدولار شلون او الليره، او بتثبت مش ضروري على الدولار، بتثبت الليره شلون، بتثبت الليره ما بتطلعش وبتنزل، يعني مثل على كيفك شلون. فعمليا كان عنده 23 بشار الاسد، كان عنده 23 مليون نسمة، وعمليا 23 مليون بقره بحلب فيهم على كيفه، بحط الضريبه اللي بده اياها، بحط الرسوم اللي بده اياها، بحط مدري شنو شلون، وغير هيك يعني شلون. كان مثلا عدد الجيش والقوات المسلحه والامن والكذا الاخري كان عدد يعني مقبول بالنسبه للبنك المركزي، يعني يقدر يدفع لهم شو، وعدد موظفين الدوله شو. فيعني كان اللي بدخل اخو اللي بيطلع شو. والميزانيه السوريه على العمله الصعبه ما تغيرت على فكره، ب 20 30 سنه ما تغيرت، بعدها كانت نوعي 7 ل 9 مليار لا 7 مليارات دولار شو. يعني ما لا راحت ولا اجت، يعني ما في، ما صار تمسع بالاقتصاد تبعنا بالعلم. الناس كلها بتحلم بذيك الايام، تقول يعني ايام السعيده ذيك الايام. بس مع ذلك لما قرر بشار على الحل الامني، الحل الامني طبعا انا ما بعرف شلون افكر لقدام، انا ما بتصور افكر لقدام ابدا، ولا بتصور اللي حواليه يفكروا لقدام، لانه لو فكروا قدام او سالوا الاسئله الضروريه، اول شيء قديش بتطول الازمه؟ 2 منين نصرف على الازمه؟ والحل الامني بده مصاري كثير، لانه اذا بس الذخيره، احسب بالذخيره شلون بدك تستخدمها على الشعب المسكين هذا شلون، قديش بدها تكلفك؟ وعدد المهمات الخاصه، وعدد الاحتياطي اللي بدك تحتفظ فيه، ما راح تطلعوا. اذا امبارح شرحت ناس صار لهم 60 بالاحتياط، هذول على اساس تدفع لهم شلون ما يقابل ايام العز، شلون ما يقابل 200 300 دولار بالشهر. طبعا احنا بنعرف هسه قديش هو 10 دولار 10 دولار 12 دولار. طيب لما انت مش بس تعلن الحرب على شعبك شلون، ما بترضاش تفاوض على الاطلاق قبل ما تنتصر، بعد ما انتصرت حسب الانتصار شلون. طب اللي بنتصر مش بقعد بفاوض؟ انت رافض رفضا قاطعا نهائيا بالتفاوض مع اي حد، لا من المعارضه السوريه، ولا مع الدول الاجنبيه، ولا مع تركيا، ولا مع الدول العربيه اللي فتحت بابها مشانك وكذا الى اخره. انا ما فهمان. طيب شو شو بتعرض انت خيار ثاني على الشعب السوري؟ انت مفكر انه بالتذاكي وبسموه بلاك مير، بالابتزاز. مثلا انت بتفكر انه اللاجئين بالاردن شلون انا بقدر ابتز الاردن، والاردن بده يروح ويجيب معه حتى يساعده شلون، بده يروح السعوديه ويترجاهم ان شاء الله خلصوني من شو اسمه 700 800 الف السوري الموجودين عندي، او اللبنانيه يقدروا يمونوا حدا او يقطعوا قلب حدا يجي يساعدهم شلون، او ما بعرف المانيا بدك تطلب منه يعني شو. هو مفكر بيقدر يفاوض طريقه خارج الازمه هاي، بيقدر يفاوضها بطريقه انه ابتزاز انه باللاجئين، ابتزاز انه يفتح
حتى الموانئ السوريه ومدري شو يدينوا للاجئين كمان. طبعا هو كمان قاعد بحاول يعيش على المخدرات. يعني العالم كله بتعرف انه قاعد، مش بس العالم، يعني حتى الاردن هذيك اليوم قصفت معامل كبتاغون بالسويد. يعني ما في يخبي حاله، يخبي راسه. شلون؟ معروف العالم كله وشو السي اي اي ورب المعلومات. شلون؟ معروفه وين المصانع ومين بيصنع ومين الفرقه الرابعه وشو بيسوي الفرقه الرابعه كل هاي ما فيها ينكر، لا هو ولا مؤيدينه بيقدروا ينكروا انه هسه هو عم بيحاول يعيش من الكبتاغون. طبعا هسه عم بيسكروا عليه الابواب الكبتاغون كله. فانتوا لاحظوا انه كل مره بتنهار الليره السوريه، وانا بتحداكم شلون ارجعوا، هذا كل مره بتنهار الليره السوريه وبتسقط اكثر بالاسبوع الثاني بعد اخر الشهر. عمليا بشار الاسد بيعيش من اسبوع لاسبوع، من شهر لشهر، لكن الفواتير عليه موجوده. فبده يجي اخر الشهر بده يدفع للعالم هاي، اذا ما دفع بتقوم عليه الناس. وبالعلم عم بدفع 10 و 12 دولار، بس الناس يا حرام من فقرها ومن شو اسمه بقول لك 12 دولار بضل. فبيستلموا مصرياتهم، وخاصه تبعون الامن والجيش اللي عم بحارب والرابعه ومدري شو ستار كلهم هم يجنوا شو اسمه فلوسهم، بس كمان لازم يدفع. فعمليا كل شهر بده يطلع بكذا مبلغ من المال شلون يدفع للعالم هاي. طيب هو عنده عنده موردين، يعني عنده مورد اللي هو الضرائب والدخول والخروج مشان بصور المخدرات، ما مخدرات بالعمر الصعبه شلون بده اياها للسلاح لرؤوس الامن والش اسمه يضمن ولاهم، بده هذول حصتهم رايحه شلون. بس عمليا بده يلم من الشعب هذا كله. اول شيء ما عاش عنده 23 مليون، شيل 8 منهم عنده 16 17 مليون. 16 17 مليون هذول اللي ما قدروا يفلوا، يعني ما لهم مش حيله ولا فتيله. واللي بجنني اكثر بشار بنفسه حكى، وطبعا موجود على اليوتيوب، قال لك الليره السوريه كانت مدعومه لما كانت المناطق المحرره هاي كلياتها ويجيها فلوس كلها من دولارات من برا. طيب اذا انت اذا هو كان يعرف انه تحرير حلب، تحرير ريف مدري وين، تحرير مدري شنو، تحرير راح يخفض لك الليره، يخرب بيتك شو لوش حررت؟ انت علقت فين هم علقوا فيك. حلب كانت عم بتطلع فلوس وعم بتصنع وعم بتمنع ومدري شو، هسه فت انت والفرقه الرابعه والمدري شو، لا عم بيطلعوا فلوس ولا بيقدروا يجيبوا، وبلشت بالكبتاغون وقطعوا عنك كل شيء، الاستيراد والتصدير، وما فيش عندك درنه. يعني هم احسن كانوا لما تحت الائتلاف كان عندهم كهرباء ما فيه، نفس الشيء بدرع. فاصريت انت اللي تحرر، شلون بدك تحرر، وخسرنا الفلوس هاي اللي كانوا ياخذوها الارهابيين. شلون؟ طيب ما عندكيش انت خيار ثاني؟ طبعا وايران ما لها ما تدفع دولارات، مش بيدفعوا، بالعكس بيطلبوا منك قاعدين فلوس. طب روسيا بتطلب منك فلوس. طب من هو اللي يظل معك؟ بيجي السؤال الثاني، وليش رفضت معها المبادره العربيه؟ شو الخيار الثاني عم تعطيه انت للي ضحوا من شانك؟ لما يبدوا يستنوا 9 دولارات اليوم معاش شلون الوسطي للموظفينك اللي اغلبهم هم اللي ضحوا من شانك، اللي دفعوا دم من شانك. فشو بيسوي كل اخر شهر؟ طبعا هو طابع تام منتفخ ليرات موجودات من المستودعات، فما عنده فلوس، ما لما فلوس كافيه انه يدفع المعاشات، بطول منهم. تحس السوق انه هاي المصاري بده اسبوع، فجاه في مصاري، بس ما المصاري نفسها عم تدفعها بس زادت، بدل ما انت عم تسحب وترد تعطي، تسحب وترد تعطي، فجاه زادت بالسوق. والعرض والطلب، هاي المبدا الاساسي للعمله، العرض والطلب. لما يكون انت العرض اكثر من الطلب شو بده يصير؟ بده ترخص. فعمليا هو عامدا متعمدا مستقسطا ومتذاكيا
قاعد كانه بحط ايده بجيبتك بيسرقك. يعني مثلا هو مديون لك معاش الشهري $12، بدل ما يعطيك $12 بعطيك انت $9. $3 سرقها منك، ومن شهرين سرق $5 من جيبتك، ومن 3 4 اشهر. حرام حرام حرام. انا رايي يعني ينقصهن ولا يطبع. عجيب بشرفي. يعني عم تداويهم بالمخدر، اللي مخدر انه هالمعاش $12 بتعطيكم اياه، شلون خلوكم ساكتين، شلون وكل خرا وضلكم بالروح بالدم، شلون طول ما انتم متاملين انه اخر الشهر بدنا ناخذهم هذول وبكفينا يومين، شو بس يومين احسن من بلا. اذا ما بناخذهم شو بتصير فينا؟ طبعا هذا الرشاوي. ما انت اذا قاعد تشتغل باداره الدوله، المواطن اي شغله بده اياها من الدوله بده يدفع. وانت كموظف بدك تسرق اخوك، يعني جوعان انت، واخوك بده يسرق هذاك وبده يسرق هذاك، بس وصلنا لمرحله ما عارف شيء ينسرق. شلون بدك تعيش العالم؟ في كل دول العالم بالبنك المركزي في ناس بتشوف التضخم. التضخم بالعربي الفصيح هو هاي العرض الزياده والعرض والطلب تبع العمله تبعك. شلون بتشوف بتراقب اسعار التموين، اسعار الاشتراك بالانترنتات، اسعار التليفون، اسعار الكهرباء، اسعار كذا، اسعار كذا، اسعار كذا، شلون وبناء عليه لانه هم البنك المركزي دائما بتصدر فلوس للقديم اللي راحت وكذا، واذا في تمدد بالاقتصاد، في نمو بالاقتصاد. طبعا بسوريا احنا لا عندنا نمو، عندنا تقليص بالاقتصاد. 11 سنه النمو اللي فاتت من الاقتصاد بده $7 مليار، اليوم ما بيسواش $1 مليار اللي بتطلع الدوله كلها من الشعب هذا، والجوازات وبدل شو اسمه العسكريه ومدري شو. هذا بحكي عن العمله. شو في بعد تقدر تطلع الدوله؟ الكهرباء مقطوعه، شغل ما في، الميه مقطوعه. يعني شلون البزانس هاي عايشه ما بعرف. الشغله الوحيده اللي ممكن تصير هاي السياحه. الناس عم تيجي سوريين اغلبهم، شلون اللي عم بيجوا بالعطله الصيف وعم بيصرفوا $. اللي عنده اهل بسوريا وقاعد برا، شلون بعث لهم $100 100 €، €200، شلون انه يدبروا حالهم فيها، شلون بس ما في شيء. يعني انه مو اقتصاد بقوم عليه هذا. مشان هيك ما في ولا خدمه اساسيه شغاله بسوريا. طيب المساكين هذول اللي ايدوك واللي دعموك واللي فدوك بالروح، ما رقبتهم معلقه بالدوله، املهم بالدوله، اشتغلوا بالدوله، دافعوا عنك مش دفاعا عن الدوله، مش عندك انت شخصيا، دافعوا عنها على اساس الدوله، عن رزقهم. تسرقهم انت اول واحد تسرقهم. طب لما انت قررت تروح بالحل الامني ما في ولا عاقل حواليك. المشكله العقال حبستهم كلهم. عارف دليل؟ لو عندك كان شرع لك اول شغله شلون بدك تدفع الثمن بالخيار الامني على المدى الطويل. لكن اللي بطير عقلي لحد اليوم 12 سنه يا رجال وبعدك على نفس العقليه. فتحوا لك الابواب الجامعه العربيه، ضمنوا لك حتى رفع العقوبات، ضمنوا لك بس بلش بالحل السياسي. العالم كلها بتنادي الحل السياسي. حل عن طيز الشعب هذا. شو روح اقعد وين ما بدك، اقعد بسوريا سيدي. تمسكك بالكرسي هذا قاعد بقتل 16 مليون واحد سوري، ما ذنبهم الوحيد انه ما امنوا فيك او امنوا بالدوله. نص اصدقائي على الفيسبوك داخل سوريا، اقسم بالله شو بقطع القلب. بعرف اني قديش بحسوا بالاهانه لنفسهم لما واحدهم ما عنده خيار، ما عاد عنده خيار. فاذا حدا له رفيق او بيحكي مع حدا او له صديق على الفيسبوك من دوله اجنبيه كذا بده يغامر، بده يطلب. شو بقطع القلب؟ مدراء عامين، مدراء افران، مدراء مدري شو يديروا، والله ما بعرفهم لا شخصيا ولا بش اسمه. فجاه بطلع لك مره شلون يعني
مو نصب ولا احتيال ولا شيء، بعرفهم من سنوات. هذا اللي بده يطلب هجرة، اي شيء بتقدر تساعدنا نطلع الولد، نطلع من شيء، ما ميتين من الجوع، مستقبل ما في. طب لا ما انت قاعد وبتحضر العبقري ابنك مشان يستلم شو بالدكتوراه تبع الرياضيات، مثلك انت دكتور العيون بدك تستلم بلد تخربها. فذلك يا اصدقائي بشار اسد قاعد بيسرقوا، كل مره بطبع وبروح على المستودع بطلع الفلوس هاي بيعرف هو تماما انه ما لها غطاء، وبترخص الليره كانه قاعد بيسرق من جيبتك. الدولار ب 11000 قرب يصير 12000، يعني تصور كل دولار شو اسمه قاعد بتنزل شو اسمه العمله شو بيسرق منك 11000 12000 بدون ما يسرق، ولا عنده لا ضمير ولا عنده اخلاق، ولا بفكر قاعد بحل الشعب هذا المسكين. عنده لاءات لكل العالم، ومعتمد على دول اللي ما تعطيه ولا فرنك، تعطيه دين، اعطته دين وبطلت هسه. فذاك ما بعرف شو بدي اقول لكم يا شباب، بس برد عيد، هذا الرجل فقد كل مصداقيه، فقد كل اخلاق، فقد اي شيء، اي منفعه لل 16 مليون اللي ظلوا بسوريا. صار ضرر مميت لل 16 مليون، ضرر مميت. ما ظل عندكم الا الموت بالجوع حاليا. خلصت الصرة، وخلص المخبى، وخلص اللي تحت الفرشة، وخلص البيع. شو بعد؟ لا ما تظلوا على نفس الطريقة. فلذلك أنا يعني من قطع قلبي على اللي بشوفه واللي بسمعه بس بدي أشرح لكم. كل مرة بتنزل الليرة، الزلمة سرق وسرقة، فات على المستودع طلع المصاري اللي مع الرصيد، وسلم الناس بكل عين وقحة معاشاتهم اللي بلشت من 300 درهم من 12 سنة، اليوم 9 دولارات. فعمليا هو سرق منكم 280 دولار، 281 82 دولار شهر بالشهر من 12 سنة، صار له بيسرق منكم من أجل خياراته التافهة المجنونة وعناده لحد اليوم. يعني بده يصمد لحتى آخر علو، لحتى آخر موالي. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أنا أملي إنه نخلص، أملي والله العظيم مو مشان يعني خالص، ولا أحسن من الملايين سوري اللي طلعوا برا كلهم ما شاء الله عنهم، ولا على الملايين الموجودة بالمناطق التركية اللي محتليتها تركيا، ولا الجولاني واصلهم كهرباء، واصلهم مي، واصلهم خبز، واصلهم كل شيء، بيشتغلوا بزانس وورد وبصدروا. أنا قاعد 16 مليون قاعدين عند بشار الأسد، تحت سيطرة بشار الأسد، لأنهم ما خيار ولا شيء، لا كهرباء لا مي لا مواصلات لا بنزين رفعوا امبارح. منين تجيب العالم؟ طلاب بدها تروح المدرسة، هاي خاصة العباقرة اللي باللاذقية اللي أخذوا الأوائل، شو بدهم يوصلوا على جامعاتهم بدون بنزين؟ شو بدهم يمر عليهم الشتوية كمان بالبرد هذا القارس؟ ما حدا فارق عنده. بشار الأسد ما فارق عنده، ما هو يكون دافع، هو معه فلوس، هو مرته بيطلعوا بتعشوا هذيك اليوم بتغدوا، طلعت على الصحون دافع له زلمه فوق ال 150 دولار يا رئيس، اطلع له. تحرق قلب، حرق قلب. املي نخلص منك يا بشار، شلون ما بعرف، بس نخلص. حرام 16 مليون عم بيموتوا من الجوع، وبكل عين وقع بتسرقهم قاعد صبح ومساء. الاخلاق، ومش عم يدور على حل. هذا بطير العقل، مش بيدور على حل، عايش بقوقع على حاله، مش فاهم، مش فارق عنده. هو ولون الشبلي وخالد العبود
وبيجذبوا على بعضهم، وانت والقياده والذكاء، شلون تبعك شلون هي ذكاء تماما، الشعب مات. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، وبنرجع بفيديو جديد. سلام.